السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو ديال اليوم، وكنتمنى انكم تكونوا ان شاء الله باحسن الاحوال وباحسن الظروف. اليوم رجعت معكم فيديو رائع البنات، وبغيتكم كلكم تتابعوا معايا هاد لا فيديو هذا من الاول حتى الاخير. غادي نشارك معكم واحد الوصفه فعاله يا البنات ومعجزه في علاج جميع مشاكل الشعر. ملي تنقول جميع مشاكل الشعر يعني مشكل القشره ما كيبقاش بتاتا. الا كنتي كتعاني من القشره في شعرك، الا كان شعرك ناشف بزاف، حرش، عندك الزغبه مشوكه وناشفه وواقفه، شعرك ما عطيش واحد اللمعه، ما فيش واحد الفوليم، هاد الوصفه غادي تغير لك شعرك، وان شاء الله غادي نديروها، غادي تفرحوا بالنتيجه. واي وحده جربتها غادي تبقى تدعي معايا لان وصفه زوينه بزاف، وصراحه انا متحمسه انني نشاركها معاكم، لانها من بين الوصفات اللي كتعطي واحد المفعول اللي سريع في علاج الشعر. حتى وإلا كان شعرك ما كيطوالش، كيوصل واحد الحد وكيبقى واقف، يعني ما كيزيدش يطوال. الا كان شعرك يعني كيتساقط لك بزاف، عندك فراغات في شعرك، هذه واحد الوصفه اللي غتغير لك شعرك بزاف بزاف. وصدقوني الا قلت لكم النتيجه غادي تبهركم ملي غادي تجربوا هذه الوصفه، وسهله غير من المطبخ ديالكم غادي تحضروها. خليكم معايا حتى الاخر الفيديو هكا باش تشوفوا معايا ان شاء الله الوصفه والنصائح اللي غنعطيكم باش تنجح معاكم، لان الطريقه ديال التحضير ديالها مهمه بزاف باش تنجح لكم ان شاء الله. وغادي نعطيها لكم خطوه بخطوه. وما تنسونيش الزوينات ديالي من اللايكات ديالكم. اي وحده كتشوف الفيديو دعميني باللايك هكا باش تشجعيني، كنجيب لك وصفات لي زوينه، وصفات لي مجربه مني شخصيا، وغادي تجربيها وتعطيك نتيجه وتفيدك ان شاء الله. غادي نبداو نشوفوا المكونات وايضا في نفس الوقت طريقه التحضير. عندي هنا الحامضه البنات او الليمون، هو يعني كمكون اساسي في الوصفه. غادي تحتاجوا المهم انا هنا كيف ما غادي تشوفوا معايا راه غادي ندير تقريبا واحد 4 ديال الحبات ديال الليمون او الحامض، وكتبقى الكميه على حسب طول والكثافه ديال الشعر ديالكم. الا شعرك قصير غادي تستعملي مهم واحد 3 الحبات ديال الليمون او الحامض يكونوا كبارين. الا شعرك طويل راه غتضاعفي الكميه من طبيعه الحال ديال المكونات. المهم انا غادي نعصر هكا قبالتكم المهم الحامض. بالنسبه لكم ممكن تستعنوا بالعصاره ديال الحامض او الليمون، او تستعنوا بالخلاط الكهربائي، تحيدوا ليه القشره وتطحنوه في الخلاط الكهربائي، لا مشكله. اي طريقه جاتكم سهله غادي نديروها. بالنسبه للحامض او الليمون قليل يعني اللي كيعرف هذه المعلومه، هذه راه زوين بزاف للشعر. من بين يعني المزايا ديالو هو انه تيقدم لنا الكثير من الفوائد، من بينهم محاربه القشره كيف ما قلت لكم، ايضا تساقط الشعر ما كيبقاش لانه كيحتوي على واحد الحمض ديال الفوليك وفيتامين سي، وبعض المعادن بحال الكالسيوم، المغنيز، الفوسفور، اللي تيخليو الشعر ديالنا صحي ويعني وقوي. ايضا الفوائد ديالو الاخرى هي البنات انه كيطول وكيقوي الشعر ديالنا، لانه كيف ما قلت لكم غني بفيتامين سي. ايضا تيقوي لنا البصيلات ديال الشعر، كيقلل لنا من التساقط، كيرطب لنا الشعر اللي كيكون ناشف وكيكون مجعد، لانه فيه واحد المركب مركب اللي كيسمى بالليمونين. هو واحد المركب تيرطب الشعر بزاف بزاف اللي متوفر في الليمون. ايضا تيحارب القشره كيف ما قلت لكم، ومضاد للبكتيريا، مضاد للفطريات اللي يمكن تكون لنا في الفروه ديال الراس ديالنا، تيطهر لنا الراس من الاوساخ، من الخلايا الميته. المهم البنات انا هنا راني درت واحد الكميه كيف ما شفتوا معايا، ودابا غادي نصفي هاد الليمون هذا في الصفايه باش هكا نتحصل غير على الماء ديالو. المهم البنات ايضا كيف ما قلت لكم كينظف لنا الفروه ديال الراس ديالنا، تيحفز لنا البصيلات ديال الشعر على النمو، ما تيخليش لك تساقط الشعر والقشره بتاتا، تيحافظ لك على الفروه ديال الراس لانه فيه خصائص مضاده للفطريات. ايضا تنتج لنا يعني ما تيخليش لنا عفوا الدهون بزاف في الفروه ديال الراس يعني كثيره، وتيحفز لنا البصيلات ديال الشعر على النمو، اللي هي اللي كتخلي ان الشعر ديالنا يطول. المهم البنات الليمون او الحامض راه زوين بزاف للشعر، هادشي اللي بغيت يعني نوضحه لكم لانه زوين بزاف، يعني كيعطينا واحد النتيجه سريعه في جميع مشاكل الشعر.
اي مشكله عندك في شعرك غتعالجيها ان شاء الله باذن الله بهذه الوصفه. وايضا الوصفه كترطب وكتعطيك النعومه لشعرك. المهم البنات كيف ما شفتوا معايا، من بعد ما صفيت هذه الكميه اللي عندي ديال عصير الليمون او الحامض، ضفت ليها كميه ديال النشا، يعني واحد الملعقه تقريبا كبيره ديال النشا، وغنخلط حتى ما تبقاش لي لا حبيبات لا تكتلات في الوصفه او مع العصير ديال الليمون. نخلط مزيان كيف ما غادي تشوفوا معايا. فانا هنايا درت لكم يعني مرحله بمرحله باش تشوفوا معايا ان شاء الله جميع الخطوات وتنجح معاكم ان شاء الله الوصفه. فهاد الوصفه البنات راه كترطب الشعر وكتعطي نتيجه زوينه صراحه، يعني من الاستعمال الاول كيبان لك الفرق، وشعرك ما كيبقاش مدسم، كتولي فيه واحد اللمعان، واحد الفوليم، كتلاحظي واحد الفرق كبير على جميع يعني اي مشكل عندك في شعرك ما كيبقاش. يعني كيف ما قلت لكم القشره، الفطريات، الدهون اللي كتكون زايده بزاف كتدسم الشعر، اللي كتنتجها لنا الفروه ديال الراس، حتى هي يعني ما كتبقاش بكثره. المهم البنات انا درت هذيك الكميه اللي عندي ديال عصير الليمون في كاسرونه، ودرتها على النار لمده ديال 5 دقائق حتى ولا عندي واحد الخليط كريمي كيف ما شفتوا معايا او كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. دغيا دغيا يعني ما كتبقاو قابطين الليد ديال الكاسرونه وانتم كتحركوا باش داك النشا ما يهبطش لكم القاع ويتحرق لكم او لا يلصق لكم. ضروري تبقاو تحركوا باستمرار وانتم قابطين يعني اليد ديال الكاسرونه، ما تغفلوش عليها باش الوصفه ما تخسرش ليكم، باش تنجح معاكم، لان كل المراحل مهمه في تحضير الوصفه. هذا هو الخليط اللي تحصلت عليه البنات، شوفوا معايا خليط كريمي بحال الكريم، يعني كانك محضره واحد الكريم كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه للفوائد ديال الليمون او الحامض غنخليهم لكم هنايا على الفيديو هكا باش تطالعوا عليهم وتاكدوا من المعلومات اللي عطيتكم. وايضا ممكن تدخلوا ديروا واحد الريسيرش في جوجل، ديروا فوائد الحامض للشعر وغادي تلقاو بزاف ديال الفوائد، وان شاء الله تستافدوا منهم وتاخذوا معلومات على الحامض او الليمون. ودابا البنات غنضيف زيت الزيتون، غنضيف 2 معالق صغار كيف ما كتشوفوا معايا. هنا بالنسبه لزيت الزيتون من احسن ديروا زيت الزيتون اللي كيكون بكر، ما كيكونش فيه الملحه. فزيت الزيتون اللي كيكون فيه الملحه كيأثر على الشعر ويأثر لينا على الزغبه ديالنا. من احسن انكم الا شكيتوا ان زيت الزيتون اللي عندكم فيه الملحه غادي ديروه في واحد الزلافه وديروه فوق واحد الكاسرونه، تخليوها واحد 15 دقيقه حتى تطلع ديك الغليه ديال الماء ويسخن لكم الزيت هكا، تحيد منه الملحه، وهذيك الساعه ممكن تستعملوه ان شاء الله في هذه الوصفه. هذه الوصفه ممكن تضيفي اي زيت كتستعمليه لشعرك، زيت اللوز، مهم زيت الجنجلان، اي زيت عندك ممكن تضيفيه لهذه الوصفه. المهم اي زيت كتستعمليه لشعرك. صافي دابا ضفت 2 معالق ديال زيت الزيتون، وزيت الزيتون صراحه من احسن الزيوت اللي مفيده للشعر كيف ما كتعرفوا. وغنخلطوا مزيان الخليط حتى يندمج لينا داك زيت الزيتون مع الخليط كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. هنا غنضيف انا زيت الكوكو. زيت الكوكو حتى هو من الزيوت اللي رائعه بالنسبه لترطيب الشعر، كتعطي واحد النتيجه زوينه، ترطب الشعر، ما كيخليش الشعر ناشف، حتى هو زوين. لكن ماشي ضروري في الوصفه الاهم شيء هو انك ديري فيها زيت الزيتون، واي زيت عندك متوفر غادي تضيفيه، ماشي بالضروره زيت الكوكو. الا عندكم غديروه، ما عندكمش ممكن تستغناو عليه. صافي دابا غنخلط هاد المكونات مزيان كيف ما كتشوفوا معايا حتى يذوب ليا هاد زيت الكوكو مع الوصفه. وصافي البنات هذا هو القوام اللي تحصلت عليه، يعني خليط كريمي بحال الكريم، ما تيلصقش في الشعر، يعني كديري شعرك بسهوله كيتغسل. بالنسبه لكيفيه تطبيق هذه الوصفه على الشعر، كديري على الشعر ديالك، تمشطي شعرك مزيان في الاول، وعاد باش كتطبقي عليه هذه الوصفه كتخليها المده ديال 45 دقيقه 45 دقيقه حتى لساعه ديال المكانه، وكتغسلي شعرك. ما نعاودش لكم البنات
راها كتقوي الشعر، كتطول الشعر، ما كيبقاش لك التساقط، ما كتبقاش لك القشره. اي مشكل عندك في الفروه ديال الشعر ديالك بحال الفطريات، اي حاجه كتحكي راسك بزاف فيه دوك القشور ديال القشور اللي كيكونوا من الفطريات ومن هذا الشيء، حتى حاجه ما كتبقى لك في شعرك. وايضا تترطب الشعر وكتعطيه واحد اللمعه، يعني واحد اللمعان. الا شعرك كان باهت كتعطيه واحد اللمعه اللي زوينه بزاف. وغادي نديروا هذه الوصفه وغادي تشكروني عليها صراحه، راه كتعطي نتيجه زوينه يا البنات. انا صراحه بغيتكم تجربوها لانها زوينه. وبالنسبه لهذه الوصفه ممكن ديروها مره في الاسبوع، وكل اسبوع تبقاو ديروها، فهي زوينه زوينه بزاف. يعني كتحفز لك البصيلات ديال الشعر على النمو، وسهله، يعني سهله، المكونات ديالها ساهلين. تطبقيها على شعرك ما كتعذبكش، دغيا كتغسل. من كتبغي تغسليها كي كتخوي على راسك الماء دغيا دغيا كتغسل بكل سهوله وبكل بساطه. نتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو يكون نال اعجابكم. غير ما تنسونيش الزوينات ديالي من اللايكات ديالكم للفيديو هكا باش تشجعوني. وما تنسوش تبارطاجيو هذه الوصفه هذه في مواقع التواصل الاجتماعي لانها زوينه وبغيت صراحه كلشي يستافد منها. والى عندكم شي استفسار مرحبا، اللي بغات تسولني على شي حاجه مرحبا، على الراس والعين تخليها ليا في التعليقات، يعني اسفل الفيديو ان شاء الله نجاوبكم. فانا كنجاوبكم على كل التعليقات اللي كتخليو ليا، كلها صراحه كنجاوبها. قليل فين ما كنجاوبش على شي تعليق صراحه، ما كنشوفوش اولا ما كنكونش مساليه. المهم اغلبيه التعليقات راه كنجاوب عليهم، والبنات اللي ما تنجاوبهمش يسمحوا لي. المهم كيكونوا تعليقات كثار صراحه ما كنلقاش الوقت. المهم هادشي اللي كاين زوينات ديالي. نتمنى ان شاء الله هذا لا فيديو يكون عجبكم وجربوا هذه الوصفه. واي وحده جربتها ما تنساش انها ترجع عندي التعليقات تخلي لي ان شاء الله النتيجه اللي تحصلت عليها. وبالنسبه لهذه الوصفه راه مجربه مني شخصيا، صراحه زوينه كيف ما قلت لكم. بغيت نتقاسمها معكم وفرحانه انني شاركتها معكم لانها زوينه وتستحق انكم تجربوها. ولهنا نكون وصلت نهايه الفيديو. شكرا لكم على المتابعه والى اللقاء.